مرة كده يا جماعة، أهلا بيكم في فيديو جديد وفي حلقة جديدة. النهاردة بإذن الله يا صديقي هنلعب اللعبة دي مش فاكر والله اسمها، الطباخ العربي. عامة لعبة النهاردة بتتكلم على ايه أنا معرفش، فهندخل دلوقتي ونشوف. بعد انتهاء سلسلة مصر في كأس العالم ما بقيناش خلاص نلعب كلها، وعايزين ألعب بمنتخب تاني أو بمصر تاني يكتبولي في الكومنتات. ولو عايزيني يعني آه، العب لكم فيفا هيروز اللي هي لسه نازله جديد، اكتبوا لي برضو في الكومنتات وانا هرد على كلكم وهشوف يعني رأي الاغلبيه. ويلا يا صديقي اشترك، اعمل لايك واشتراك عشان نوصل اكبر عدد ممكن. يلا بينا. طيب يا جماعه، المفروض احلى حاجه، ودي احلى حاجه بحبها في الالعاب، ان هي تكون اللعبه باللغه العربيه. فدي حاجه بحبها جدا الصراحه، ولعبتنا النهارده باللغه العربيه. شفت بقى؟ لعبتنا النهاردة اسمها الطباخ العربي. الثانية على كده، أيوة العربي فعلا، الطباخ العربي. المفروض إن احنا في المستوى الأول وفي اليوم الأول ومعانا 0 كوينز. أول حاجة افتح المطعم، تاني حاجة التور لا نهائي، تالت حاجة نمجر، رابع حاجة تطوير المطعم. هنفتح هنفتح المتجر. المفروض إن في هنا حاجة اسمها طنجرة، أو ايه طنجرة معلش، مخصصة لطبخ الرز فقط. زيادة سرعة طبخ الرز 20%، لا تحتاج للزيت. شكل في حوارات كبيرة هنا. المفروض ان دي عشان نفتحها ب550، معناش طبعا حاجة، وفي حاجات تانية كتير هنعرفها برضو بس يعني بعد كده. تعال نفتح المطعم ونشوف بقى. مرحبا بك في الطباخ العربي. مهمتك هي تحضير الطلبات بسرعة ودقة. حاضر. اضغط يا ابني. يقول لي هو ايه؟ راقب طلب الزبون جيدا، لكل زبون عدادا صبر، يحدد مدة انتظاره، يجب تقديم الطلب قبل انتهاء الوقت. وهنا هو الوقت اهو يا جماعة، اللي هو البار ده. كلما قدمت الطلب بسرعة زاد الإكرامية، يختلف زمان في مدة الانتظار. بالنسبة للإكرامية يمكن معرفة التفاصيل من دليل المطعم. ماشي. ابدأ بوضع الطبق في منطقة تحضير. المفروض إن هدوس كده على الطبق ولا هاخده اهو؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أول حاجة يا جماعة، حاضر يا، طب أدوس أنا هنا يعني الأول وبعد كده أبقى أجيلك طيب ولا إيه؟ طب إيه طيب، طب أعمله بصباع مثلا. الله. وبعد كده اضغط على الزيت لتعبئة المقلاة، يعني برضه بصباعي. يا جماعة يا جماعة، صباعي هو سر المهنة. طب الرز طيب، هو تقريبا كده كله هنا بالصباع يا معلم. بعد انتهاء الطهي سينتقل الطعام تلقائيا إلى حاويات الطعام، اللي هي دي يعني الحاويات. هي حاوية مخصصة لكل نوع من الأطعمة المعمولة يعني. طب ايه يا اسطى، ما كده ايه اهو. معلش يعني يا جماعة، لا مؤاخذة أنا متأخر عليكم شوية بس عشان الصباع مش كده. اهو هنطلع هنا، انا هفضل داس عليه. بعد كده المفروض هشرح اللحمة اهو. يلا اهي. يا جماعة يا جماعة، ده انا احتراف، عايزين ايه تاني؟ دوس حتة اللحمة يا جماعة اهو. عايزين ايه تاني؟ بيقول لي يجب وضع الأرز أولا قبل اللحم في وعاء التحضير. الرز اهو، وبعد كده اللحم. المفروض بقى ان انا اسحب ده كده واقوم بقى مديهوله مع $0 ازاي يا اسطى؟ احسنت، انت الان جاهز لبدء رحلتك في عالم الطهي. ابدأ يا معلم اليوم. يلا بينا. هو كان قايل لي على ايه بقى؟ ده السبوع اهو. تعال عايز يا باشا. هو انا يا جماعة مش كنت الزيت اكا زيت اكا حتة لحمة أبقى يا جماعة بقى. يا جماعة ده انا احتراف. فبقى ان هو قال لي يعني ده، وبعد كده ده. خد الناس مشيت يا جماعة، خلي بالكوا ايه ده، الناس بتمشي. في هنا الراجل تقريبا كده عايز حتتين لحمة، فيعني ايه، تعالوا نديهم له.
اهو طبق، هات يا ابني هنا الطبق ده، دوسة واحدة مش اهو. لا حتتين يا جماعة، يا جماعة، يا جماعة انا احتراف، عايزين ايه تاني؟ انا احتراف. اهو، اهو حتة كمان لحمة يا ابني. خد يا معلم، خد يا باشا فلوسك يا باشا، ده المهم عندي مش انت خالص. لا اوعى تزعل انت. اهي حتة اللحمة. طيب يا جماعة اعمل حتة لحمة كتير طيب، عشان مش كل 3 ثواني يعني. يبقى عندنا لحمة كتير. طيب نجيب طبق ونحط هنا واحدة رز وهنا 2 للولد المحترم ده. بعد كده طبق حبة رز، عندي واحدة يا جماعة بس. هنحط ده كمان، لا مؤاخذة يعني، عشان ايه بالبطء اللي انا فيه ده. خلاص بقى يا جماعة، اللعبة صعبة شويتين 3 يعني كده، عشان بس هي مش بالماوس، غير كده كنت يعني ما تعملي بقى بالماوس يا عم. حاول هتنفع، اسمع مني. طب يعني لو انا عملت كده ازاي طيب؟ طب استنى معلش اظبط حاجة كده واجيلكوا تاني. اهو يا جماعة السناف يا كريم يا رب، هو ده اللي انا برضو بقول عليه. المفروض ان انا يا جماعة هنا معايا، ايه ده انا خلصت. الله اكبر. هو انا كده خلاص يعني خلصت اليوم. عايز اهو. هو ايه ده بقى؟ يا صعبة لسه بعت واحدة. طب اهي، اهي عملت كل حاجة. عامة يعني يا جماعة، يعني اللعبة حلوة الصراحة. قالوا طبعا نحط هنا وهنا زيت، هنا رز وهنا طريقة مدرس كده عندنا على الله شوية. نجيب بقى طبق. يا جماعة كل حلقة لازم الأذان يدن، دي علامة يا صديقي إن أنت لسه عم تشترك في فلو اكسبلور إيه لايك واشتراك وتعليق يعني، عشان يلا بينا. أهو خد يا صاحبي، بس قبل ما تاكلني علقة دلوقتي أنا شايفك. أهي يا عم طبق، هات، خد يا ابني. يا عالتعب تعب. يلا يا جماعة اللي بعده. انا ايه ده بقول اللي بعده ليه؟ يعني لسه حتى محضرتش حاجة. حط زيت، انا ما بجد محتاج اللي هو من غير يعني يحط زيت هو من نفسه كده اهو. عملت 2 رز. حط لحمة. ثانية واحدة يا باشا معلش بس بشوف نجيب طبق، نحط رز 2 لحمة. هو اللي انتوا كلكوا كده بدأتوا تطلبوا 2 ليه كده؟ الحاجات دي يا جماعة بجد لا مؤاخذة يعني. حط لحمة. طب ماشي يس، انا حطيت اهو، اهو اهو اهو. هات طبق، حط كده، حط 2 لان اي عد دلوقتي اهو. لحقت يا جماعة الزبون ده على فكرة. ثانية واحدة يا صديقي بس يعني معلش بس الحاجات يعني. وما لحقتش ده خلاص، مش ولا هلحق. يلا حط زيت، حط لحمة، حط رز قصدي. الإيرادات النهاردة $55 بقشيش $0. إرضاء جميع الزباين 1% تقريبا. الربح الإجمالي هو 55. ليه البقشيش 0 ليه؟ عشان انت يا صديقي لسه عملتش لايك آخر مرة يا صديقي بقى. دي تطوير اللي هي المقلاة تقريبا. السرعة، أيوة السرعة بتزيد، المستوى هيزيد، الكمية المطبوخة هي ايه ده. يبقى يجب الوصول لليوم 30. يجب الحصول على الأدوات والمكونات التالية: طبق رز وفراخ تقريبا أو لحمة، وده كل ده عندي.
مش كله يعني. يعني انا عشان اعمل ايه ده، الحاجات بجد غالية قوي، بس يعني هنجمعهم ان شاء الله يا صديقي. قولوا لي برضه يعني لو اللعبة دي عجبتكم، ولا نفتح يوم كمان. تعالوا نفتح يوم كمان ان شاء الله يا عم، على حد حوش. احنا قليلين، احنا مش قليلين يا انت بس لو تعملي بالموس ياه. استنى يا ابني حبيبي، لسه بستفتح. استنى يا ابني ما تعرفناش. اهو. حط 2 زيت. بص احنا ناخدها كده، 2 رز، 2 فراخ او لحمة. ده لحمة ده يا جماعة، فراخ ايه بس. اهو واحد هنا وواحد، واحد ده وواحد. بس كده برضو طريقة مصر عندنا كان بيديني، الله يمسيه بالشر. انا مسمي انها اصحابه، معرفش ليه يا جماعة. حط يا ابني هنا 2. قطع لحمة، قطع لحمة، قطعت. شايفني يا صديقي ولا مش شايفني؟ قولي كده يا صديقي كده، تعاون معي. تعاون، نتعاون مع بعضنا لإكمال هذه المهمة. الراجل ده خلاص مشي. الولد ده هيمشي، لا ده الراجل ده هيمشي. معلش يا ابني ثانية واحدة، انت يعني فعلا قد ابني. طب بص خدها بواحدة، خدها بس اسمع مني. بيقول لي ناقص لها بعد دول يا جماعة. هعمل 2 رز عشان يعني ايه. لا لا رز، ايوه رز اهو. خد يا ابني. السلام عليكم يا باشا، عامل ايه؟ طلبك هيتنفذ حالا. السلام عليكم يا باشا، عامل انت كمان. انا والله حطيت لك 2. اللحمة بس بتستوي، عايزة نص سوا احطها لك. انا بعمل اي حاجة انا بس. حل بقى الشهير بقى وكده. قطع قطع قطع، قطع قطع قطع. ثانية واحدة يا صديقي، لا مؤاخذة يعني. يا صديقي بتروح مني فين؟ حلو كده طيب ولا ايه؟ اهو كده حلو يا ابني. صديقي ايه قول لي كده. ايه ده، انا سايب اصلا كل ده الزباين. وبعدها هنعمل بقى يعني خلطبيطة رز. ثانية واحدة يا باشا، ثانية واحدة. انت طيب انت راجل محترم، ده شحات. كان يوم ما نيجي نسترزق نسترزق بناس زي كده. طب تدعيلي حبيبي يابا. لقد فزت أرباح اليوم 73 جنيه، 7 جنيه بقشيش حلو أوي. بنعلى أهو. الربح الإجمالي $80. ده اليوم التالت، جمعنا 214. إن شاء الله يا مصر كده. الحلقة الجاية هنشوف، احتمال كبير تكون، احتمال وليس أكيد، ندخل كده على الأمان نتحكم اللي هو رشوة بقى وكده. فاحنا هنشوف الحلقة الجاية اللي هيحصل. ولو عايزين يعني الحلقة أجل مهنة الحكم ده وكمل في دي، قولولي برضو يعني مستنيكوا. وبس تكهل النهاردة، منساش لايك في الدور. السلام عليكم.